Coucou les amis، j'espère que راكم كاملين بخير وانتم كتفرجوا في هذا الفيديو. عارفه راسي انني غبرت عليكم بزاف حتى حابسه les commandes، ولكن هذا الفيديو خاصني ندير لكم شي حاجة اللي urgent، شي حاجة اللي قريتها اليوم اللي وصلتني، donc خاصني نبارطاجيها معكم، اللي شي حاجة اللي ضرورية باش ما نكونش انا مسؤولة عليها. donc اليوم طلعوا لي واحد les messages كيقول لك déjà فيرساو لي فلوس ودوزو عندي les commandes وما وصلهم والو، وانا déjà حابسه les commandes هادي شي 4 mois بحال هكاك. donc من شهر 6 انا حابسه les commandes ما كندوزش. donc كنت كندوز les commandes غنبقى نبارطاجي معكم les vidéos وغادي نقول لكم اللي بغى يدوز هكا هكا. Bon انا déjà انني حابسه les commandes من شهر 6. Donc قريت des commentaires، جاوبت عليهم، كنتسنى يجاوبوا باش نعرف شنو كاين. كاينين جوج بنات هضروا معايا اليوم في انستغرام، صيفطوا ليا coucou راه هادي 20 يوم باش دوزنا عندك les commandes. غادي نخلي لكم conversation كلشي هنايا. Déjà اننا دوزنا عندك les commandes وكنصونوا لك في واتساب وما كتجاوبيش. Donc قلت لهم الى نمره كتصونيو ليا فيها عطوني النمره. Donc صيفطوا لي واحد النمرة اللي واحدة اخرى ماشي ديالي وفيها التصويره ديال ال profil ديالي. OK قلت لهم منين هضرتوا معايا هاد النمرة، منين خديتوها، واش خديتوها من يوتيوب ديالي؟ حيت انا déjà في الفيديوهات ديالي اي فيديو كنقول لكم راه كندوز les commandes كنخلي لكم النمرة ديالي هنا اللي 0630 01 98 96. قالوا لي خديناها من يوتيوب، ولكن كنقول لهم هاد النمرة انا ما دايرهاش في يوتيوب ماشي ديالي. Donc قلت لهم صيفطوا لي le lien ديال، هما ما كيعرفونيش يعني ما كيعرفوش سميتي ما كيعرفوا والو. Donc قلت لهم صيفطوا لي le compte هذا اليوتيوب يعني القناة منين خديتو النمرة. Donc اشنو واقع؟ هذا شي حد مهم، شي بنت اولا شي واحد je sais pas، دايرين قناة يوتيوب مقادينها ما دايرينش فيها سميتي وكنيتي، دايرين فيها Shein Maroc، غنخليها لكم هنا. هازين الفيديوهات ديالي كاملين تقريبا وحاطينهم عندهم. Donc انا ملي كنبارطاجي معاكم شي فيديو وكنقول لكم اللي بغات دوز شي commande ها هي ال numéro ديال التليفون، donc هذيك البلاصة ديال ال numéro ديال التليفون محيدينها ديالي ودايرين هاد النمرة اللي حتى هي غنخليها لكم هنايا، دايرين النمرة ديالهم. Donc اي واحد كيطلع ليه هذيك la chaîne ولا هذيك القناة ملي كيطلع ليه je sais pas، surtout الناس اللي ما كيعرفونيش كيسحاب ليهم انا هي هذيك، زعما صافي راه قناة وحده كتهضر على Shein هادي حاطه نمرتها، donc كنمشيو ندوزو عندها. Donc عادي مشاو هضروا معاها في واتساب، فيرسيو ليها فلوس. غادي نخلي لكم le compte هنايا، ال compte bancaire ديال اللي déjà فيرساو فيه الناس. Donc غنخلي لكم les informations كاملين باش حتى نتوما حتى شي واحد ما يتقولب او لا يمشي verser لهاد الولد ولا هاد البنت. المهم السمية راه الهام، الكنية غنخلي لكم عقلتي عليها، غنخلي لكم كلشي هنايا. Donc le compte ديالها déjà كاين ديال la banque، يعني فيه السمية الكنية ديالها، فيه le RIB، numéro التليفون غنخليها لكم حتى هي هنايا، دايرين التصويره ديال ال profil ديالي. Donc انا بغيت نبارطاجي معكم هادشي باش حتى شي واحد، يعني انا باش ما نكونش مسؤولة على هادشي حيت ماشي انا اللي كندوز. Déjà هذا هو la chaîne ديالي، déjà انها طالعه يعني قريبه 20 K. ال compte هذاك la chaîne الاخرى يلا فيها شي 500 abonnés بحال هكاك. هذا les vidéos ما طالعينش بزاف الا شي فيديو الاخراني اللي شوية انه المهم شي 2 K بحال هكاك. المهم طالع شوية اللي الناس انهم دخلوا ومشاو هضروا معاها وفيرساو ليها فلوس باش دوزو. Donc déjà انا هضروا معايا جوج ديال البنات في انستغرام، نخليكم conversation. Déjà فيرساو ليها فلوس، قالوا لي donc دابا شي 20 يوم بحال هكاك ملي فيرساو ليها فلوس ما بقاش كتجاوبهم وداكشي. جاو انا كيصيفطوا لي كيقولوا لي اختي بغينا ال commande ديالنا. انا كنقول لهم اينا commande، انا حابسه les commandes من شهر 6، كيفاش غادي اينا commande؟ Donc انا تصدمت، داكشي علاش vite fait اليوم قلت غادي نصور لكم هذا الفيديو، غادي نحطو لكم غدا ان شاء الله الصباح. غادي نمشي نديكلاري، غادي كاع هاد les informations غادي نديهم بوليس، غادي نديكلاري comme ça باش اي واحد ما نكونش انا اللي مسؤولة. Déjà غنحط لكم هذا الفيديو باش نبارطاجي معكم حتى نتوما les informations كاملين باش ما تقولبوش. غنخلي لكم المرة ديال التليفون باش تكونوا عارفين، غنخلي لكم page ديال هذا la chaîne ديال اليوتيوب باش تشوفوها باش تكونوا عارفين. غادي نخلي ودايرين انستغرام حتى هو ما دايرينش بسميتي، ولكن ال bio اللي حاطه انا copier coller حاطين هما، تصاور اللي حاطه ديالي انا كاملين حاطينهم. دايرين compte يعني ديال Shein يعني professionnel بحال ديالي، بتصاوري كيف ما انا حاطاهم دايرينهم وما دايرينش سميتي، ودايرين compte واحد اخر كيف ما انا دايرة ديال خاص ب Shein، بارطاجين فيه كاع الفيديوهات ديالي داكشي ديالي ديال Shein حتى هما حاطينهم تما. Donc هادشي علاش بغيت نبارطاجي معكم كلشي باش انا ما نكونش مسؤولة على شي حد. الا انا ما كنهضرش على الناس القدام اللي كيعرفوني اللي déjà عارفين يعني compte بسميتي راه ما يمكنش غادي يمشيو يدوزو عندهم. كنهضر على ناس جداد ما كيعرفونيش، غير كيطلع ليهم مثلا فيديوهات في هذاك la chaîne اول مرة. راه كيمشيو يصيفطوا ليها عادي. ولكن باش انا ما نكونش مسؤولة على هادشي، قلت ن partager معكم كلشي في هاد يوتيوب، حيت كيوصلوني حتى des commentaires انا يلاه قريتهم غير دابا. داكشي علاش قلت دابا غادي نوض ندير لكم فيديو وغادي نحطو لكم sur place، حيت قريت les commentaires وحده يلاه قريتو غير دابا. انا 22 يوم هادي باش دوزت عندك la commande، انت نصابه، خاصنا ن déclarer يو بك البوليس. donc راه ما يمكنش انا ما مدوزاش عندي انا. الا كانت عندك conversation بنمرتي اللي déjà انني كنحط لكم انا déjà حتى في les commentaires. عافاكم، انا كنقرا les commentaires ياك، وما كنبغي نمسح حتى شي حاجه. كنقول كل واحد ورزق ديالو، من منع الرزق ديال حتى شي حد. انا سوا حابسه les commentaires ولا ما حابساهمش، اقسم بالله عمرني مسحت شي commentaire. Par exemple مثلا شي وحده كتقول لهم انا راني في فرنسا، كنعطي adresse، انا راني في المغرب ولكن راه كندوز على طريق فرنسا، اللي بغات دوز شي حاجه. الا شي بنات اللي بعض المرات اللي كيحطوا النمرة ديالهم و exprès، ماشي exprès، ماشي انا اللي كنمسحهم، يعني يوتيوب كيمسحهم، فهمتوا؟ des commentaires بعض المرات كيتحط فيهم النمرة وكنبدا نقرا les commentaires، كيقول لك مولات القناة حيدات لينا النمره، وفهمتوا؟ انا راه ما كنحيد حتى شي حاجه. بعض المرات راه ما كندخلش كاع يوتيوب، حتى كندخل كنلقى البنات déjà كيهضروا بيناتهم، كيعجبني الحال، كنقول ça marche، راه مزيان. انا مثلا ما نقدرش نعطيهم واحد الحاجه، يعني ما عنديش انا adresse باش نعطيهم adresse. راه مزيان انهم غير في les commentaires بيناتهم ها هما لقاو adresse، ها هما يعني بنات بعضياتهم، يعني كلشي باغي يخدم، donc الله يسهل على كلشي. donc ما عمرني حيدت شي commentaire كيف ما قلت لكم، الا بعض المرات شي وحده اللي حطات نمره ولا شي حاجه، يوتيوب هكاك كيحيدوهم، ماشي انا اللي كنحيد شي حاجه. داكشي علاش انا ما كنتحملش شي حد، ما كنتحملش مسؤولية ديال شي حد، ديال مثلا هضرتي معاه في commentaire طلعت نصابه ونصبات عليك حتى نصابه كاينين، فهمتوا؟ انا و déjà دارت بيا، donc ما نقولش لكم زعما في هاد الايام ولا شي حاجه، ولكن فاش يلاه بديت شي انت انا تنصب عليا، انا مشاو ليا فلوس صحيحه خلصتها من عندي. علاش؟ حيت واحد كيجي يهضر معاك كتثق فيه حتى باغي تخدم وداكشي، ولكن خاصكم تحضروا ريوسكم. donc هادشي علاش انا اول حاجة ما نتحملش مسؤولية ديال شي حد. مثلا في les commentaires بيناتكم خديتو النمرة طلع نصب عليك ولا شي حاجة وتقولوا لي لا راه بسبابك ولا شي حاجه، انا خارجه هادشي، انا كنخلي les commentaires وصافي. donc وكيف ما قلت لكم، اي واحد مشى commanda من عند هادو اللي دايرين هاد le compte ولا شي حاجه، déclarer يو بيهم. déjà عندكم numéro ديال التليفون ياك، كيف ما قلت لكم نخليكم انا les informations كاملين هنايا باش تكونوا عارفين. النمرة ديال التليفون حاطين فيها تصويرتي في واتساب، سميتو عندكم هذا ال compte bancaire ديالهم. راه هما باش تعرفوهم، راه واخا كيبغيو ينصبوا ما ناصبينش هذيك 100%، اللي حتى راه ما يمكنش شي حد ينصب عليك ويصيفط لك bon سميتو ال compte bancaire ديالو. يقدر يصيفط لك النمرة بوحدها، ما يصيفطش لك سميه. المهم هما راه مصيفطين لك هو هذاك بالسميه، بالكنيه، بال numéro ديال la banque. donc نتوما غادي تمشيو غادي déclarer يو، كاين عندكم نمره ديال التليفون، عندكم داكشي ديال la banque ديالهم، عندكم conversation، عندكم القناة اللي دايرينها اللي اصلا انا كيف ما قلت لكم انا الصباح غادي نمشي ندعيهم. علاش؟ هازين تصاوري، هازين الفيديوهات ديالي، كينصبوا بسميتي شحال من حاجه. donc ça marche. donc هذا هو الفيديو، j'espère نكون المهم عارفه راسي هذا الفيديو غادي يجي مخربق حيت غير بقيت كنهضر، ولكن حيت ما كاينش الوقت وخاصني ن partager معكم دغيا هادشي باش حتى شي حد ما يبقى يكتب لي في ال commentaire هنا لا راه صيفطنا عندك انت ونصبتي علينا. انا déjà حابسه les commandes من شهر 6، صافي من شهر 6 انا ما دوزت حتى شي حاجة لحد الان، باقي ما عنديش الوقت شحال من حاجه. une fois غادي نرجع غادي نبدا ندوز. انا فين ما كنبدا ندوز les commandes كنجي كندير لكم فيديو كنقول لكم بنات راه غنبدا ندوز les commandes، اللي بغات دوز شي حاجة ها هي numéro téléphone، ها هي. انا يلا déjà انني حابسه، ما بقيت كن partager والو هنايا في يوتيوب et voilà. المهم ما بغيتش نطول عليكم بزاف، donc هذا هو ال sujet اللي خاصني ن partager معكم vite fait وهو هذا. j'espère البنات تشوفوا هذا الفيديو، ما بغيت حتى شي وحده ما تعاود طيح في هذا المشكل او لا ت verser لهاد le compte ولا شي حاجه. اي واحد طرا ليه مشكل مع هاد le compte، سيرو déclarer يو بيهم، حيت انا الصباح غادي نمشي ن déclarer بيهم، حيت هادشي يلاه عرفتو الصباح ان شاء الله غادي نمشي ن déclarer بيهم. البنات البجوج اللي هضرت معاهم حتى هما غادي يمشيو déclarer يو. الا كانوا شي بنات وحدين اخرين باقي ما هضروش معايا. علاش؟ لحتاش هذاك le compte اللي هضروا معاهم هما ما فيه سميتو كنيتي باش غيدخلوا يقلبوا عليا، هادو غير طلعوا لهم تصاوري وهكا راه جاو في انستغرام ديالي. المهم ما عرفتش شحال من واحد اللي تنصب عليه. المهم انا جوج لحد الان اللي هضروا معايا، وجي وحده اللي جات كتبات اليوم في les commentaires ولا ما عرفت جوج، donc باقي ما تواصلتش معاها باش نعرف exactement. Voilà، donc هذا هو الفيديو. ما بغيتش ن partager معكم شي حاجة خايبة بحال هكا، mais طرات خاصني vite fait انني ن partager ها معكم.